السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح وفي صحة جيدة. مرحبا بكم في قناة ام ادم ديزاد. نقول لكم صحة رمضانكم، ما بقالوش رمضان وان شاء الله يدخل عندنا العيد المبارك. هاني جبت لكم اليوم الوصفة تاع المطلوع اللي قلت لكم عليها. ان شاء الله برك ما تكونش جات retard. L'essentiel قبل ما نبداو كيما العادة نقولوا بسم الله ويلا نبداو. هنا في جفنه راح ندير 2 كيلات دقيق. انا عندي هنا دقيق المتوسط، نتوما ماذا بكم ديروا دقيق هذاك الرقيق، يعني الرطب كامل رقيق رقيق يخرج لكم، يخرج شباب. انا كون ما كانش عندي معليش نقدروا نديروا بهذاك المتوسط. وديروا كيله فرينه. هنا درت حبه سوده سانوج، وهنا ثاني درت شوية جلجلان، خميره تاع الخبز، وندير مغرف كبيرة تاع الزيت. هذه مغرفه صغيرة تاع القهوة، درت 2 مغارف يعني مغرف كبيرة تاع زيت. السكر، الملح ما نديروش دوكا ومن بعد نديرو. ونبدا نطم بالماء دافي. الماء دفوه شوية، ما ديروهش بارد وما ديروهش سخون بزاف، parce que même الماء سخون يقتل الخميره. وعندي شوية la levure والملح ومن بعد نديرهم. هنا كيما قلت لكم انا درت الدقيق هذاك ال moyen، donc يجي شوية صعيب، ماشي كيما الدقيق هذاك الرطب. راني نهضر ونعاود نفهمكم باش تفهموا. على بالي بلي كامل شاطرات وفحلات وتعرفوا طيبوا خبز الطاجين، بصح كاين هذوك البنات الصغارات اللي ما يعرفوش، تحب تتعلم هكذا من اليوتيوب. كي شمختها راهي شوية يابسة. هنا نجي ندلكها مليح مليح، ونبدا نزيد لها في الماء سخون، الماء دافيه ماشي سخون. على بالكم مع الصيام ونبقاو نديرو هكذاك في المونتاج. Des fois ندير مع السحور ندير ال montage، و des fois ندير هكذا كي يكون عندي شوية وقت، voilà الواحد ي profiter ويدير المونتاج. هنا كيما راكم تشوفوا راني نعجن، و même temps راني نزيد ندير في الماء باش تطرى هذيك العجينة، parce que راهي شاده روحها. حنا ماذا بينا تكون مطلوقه كيما العجينة تاع المحاجب. Voilà شوفوا كيفاش راني ندير. Normalement بلا ما نهضر نخليكم تشوفوا، ديروا بهذه الطريقة. هنا كي تعجنوها مليح مليح، راني خليتكم تشوفوا. راني عاود رديتها للجفنه، درت لها الملح ودرت لها شوية la levure. ما قدرتش نديرها في ال potager parce que الدنيا تولي كامل مغنجقه. Alors جبت الجفنه je préfère الجفنه خير. هاكا شفتوا درت مغرفه تاع la levure والملح. باش ما تجيش مسوسه. وهنا دوك نعاود نحطها في ال potager ونعاود ندلك، تبقاو هكذا حتى تولي تترتق في يديكم. هذا هو المطلوع، لازم تكون عندكم la patience. هنا العجينة لازم تولي هكا تتلصق وتولي بيضة، لازم العجينة تولي بيضة كي تدلكوها مليح وتكون هكا تتلصق في يديكم باش يجي الخبز يجي خفيف من الداخل. هنا نعاود نردها للجفنه ونغطيها بال papier ولا ب torchon، l'essentiel ما يقيسهاش الهواء، وخلوها تخمر مليح، لازم تخمر مليح. هنا خلاص هاي خمرت، دوك نفتحها. هنا نحبط لها الخميره ونديرها خبيزات. جبت papier cuisson، درت له شوية دقيق، وندير خبيبزات. انا هنا راه خرجت لي 4 خبزات بهذيك la quantité اللي درتها، درت bol صغير تاع الشوربة، خرجت لي 4 خبزات. هنا راح نفتحها على papier cuisson باش كي نجي نطيبها تجيني سهلة، خير من هذيك الطريقة تاع زمان نديروها في ال torchon ومن بعد كي نجيو نرفدوها تتعوج لنا. ديروها في هذا ال papier وحطوها في الطاجين، تجيكم ساهله مهله وتقدروا ترفدوها facilement. انا ني فتحتها بيدي، نتوما الا حبيتوا تفتحوها بالحلال، دوك كل وحده كيفاش تقدر تفتحها. انا درتها في السنيوه ونخليها تخمر، نخليها تخمر غير شوية ماشي بزاف، ومن بعد نطيبها. ما تخلوهاش تخمر كيما خمرت المرة الاولى. انا هنا راني نعجن وبنتي راهي تعجن معايا. غطوا عليها بال torchon وخلوها تخمر غير شوية، تخلوهاش تخمر بزاف، راني نهضر ونعاود. هنا راني نطيب فيهم، déjà راني طيبت وحده، شوف كيفاش يجي. طيبوه بهذا ال papier، كي تقلبوه شوفوا كيفاش تقلبوه يجيكم ساهل. انا ما فنطيب في الطابونه اليوم، قلت نسيي نطيب على ال cuisinière، طاب normal ما كاش différence. هاكو تشوفوا الخبزة راهي طايبه، وشنو هذاك ساير داير على الخبزة، يعني الجناب راهم يبانوا بيوضه بصح هما طايبين. لازم تحمروهم، ديروهم في الطاجين ولا تنحوا الطاجين وتحمروهم هكذا مع الجناب. normalement فهمتوني. دوك نوريكم كيفاش ديروا. هنا راني نقسم في هاد الخبزة باش تشوفوها، لا غير يجي ما شاء الله. انا ندير له الزيته، دوك على بالي تبداو تقولوا علاش درتي له الزيت، ديروا له مغرف تاع زيت يجي هايل. ولي ما تحبش دير الزيت ولا levure ما ديرش، parce que الخبز طاجين تاع زمان فيه غير الخميره، ما فيه لا زيت لا levure. شوفوا كيفاش راني نحمر الجناب هكذا، قلت لكم حمروه في الطاجين، ولا تقدروا تنحوا الطاجين وتحمروه هكذاك direct على النار. شوفوا هنا الخبزة كيفاش رفتها، ساهله ماهله، رفتها وحطيتها فوق الطاجين، ما تتعوج ما تتخسر. علاش قلت لكم papier cuisson ساعدكم بزاف. هنا خلاص لحقنا la fin تاع la vidéo كيما دائما. نقول لكم ما تنساوش ديروا j'aime la vidéo، ولا حبيتوا تبارطاجيوها مع الاحباب والاصدقاء، يعني فضلا وليس امرا. ونقول لكم بقاو على خير الى فيديو جديد ان شاء الله. صحة رمضانكم، نتلاقاو في العيد ان شاء الله. سلام.